السلام عليكم متابعينا الكرام، حلقتنا لهذا اليوم ايضا سفره وين على نهر دجله في شمال محافظه صلاح الدين ناحيه الزويه، ومثل ما عودناكم اجواء حلوه دائما، وتعرفون احنا بالصيف وين نجي؟ للشاط، وبالشتاء وبالربيع للجبال. اليوم ضيوفنا سيد حمد واصدقائه، فابقوا ويانا حتى تستمتعوا بحلقه اليوم ان شاء الله. تحياتي لكم سالم الحتحوت وعمر اليوسف الباكستاني. شلونهم؟ السلام عليكم. السلام عليكم. نلتقي بهاي الشباب، راح نضوق من عندهم. السلام عليكم، شلونكم؟ شباب شنو رايكم بالاجواء اليوم؟ والله حلوه طبيعيه. زين، اريد اضوق من عندكم، تحملون حليبه؟ العافيه عليك. بسم الله. انا ببلد طبعا اعرف على الطعام. ممنون. راح نروح على الشباب هم نضوق شنهم. السلام عليكم. شلونكم شباب؟ شلون الاجواء اليوم؟ فله فوق الفله؟ فلتين. دقيقة. اسف قلت لكم النغمة الان عندي. لا ما انا وقت هذا من هذا البلد؟ البلد كله مع البلد. طبعا بهاي المناسبة حبينا نشكر شركة تخيم على هذه الهدية اللي هي طاولة من الألمنيوم والخشب سهلة الحمل والطي. نفتحها. وطبعا مع كل طاولة هدية شمسية. هاي الشمسية. للطلب والاستفسار يرجع مراسلة الصفحة مالتهم أو على الرقم اللي راح نخليه بأسفل الشاشة. طبعا عندهم خدمة توصيل إلى كل مناطق بغداد والمحافظات الأخرى، خدمة توصيل مجانية داخل بغداد. نشكرهم على هذه الهدية ونتمنى لهم التوفيق، وننصح كل من يطلع سفرات عوائل أو شبابية أن يأخذ من هاي الطاولة. تحياتي لكم. وطبعا بعد عندنا شغله اخرى انتم يا محبين السفرات، هذه ايضا هديه من شركه تخيم. وهي ايضا هديه من شركه تخيم نشكرهم. هاي شوايه او منقله، شوف تخلي القوري تلقى النار هنا، من الممكن تخلي هناك شاش مال تكه وكباب ايضا،
فشي حلو، وننصح المشاهدين والمتابعين يستخدمون منها بالاخص اللي يحبون السفرات. وتحيات. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شنو رايكم بالاجواء هنا اليوم؟ شيء فله حيل. جيد. اللعب؟ اجواء تموت. الاجواء حلوه، خيمتكم حلوه وعاشت جهودكم. طبعا احنا نعرف بالعراق الكهرباء يعني ما نسولف فيها، فالعوائل تطلع هنا للشط تبرد تغير جو، اجواء حلوه. فجينا اليوم حتى نسبح ونتبرد. قبل شويه ليك انت؟ يعني راح اشوف نفسك؟ اطلعي كل نفسك يلا. هناك يلا. بس بالبيت هم اطلعي مو بس يلا زين. يلا باي. اجواء حلوه، وننصح شكل واحد قاعد بالبيت انه يطلع للشاط يتبرد، لان نهر دجله على امتداد العراق من الشمال للجنوب، وعندنا نهر الفرات، فسهل جدا لكل عائله تطلع تغير جو. ونتمنى التوفيق لكم. نحول على الباكستاني. خطار وصلوا ولا بعد؟ جيد. عمر وين؟ عمر شو ماكو ما يبين. وين عمر؟ وين عمر؟ السلام عليكم. شلونكم شباب؟ اليوم جايين سفرة. اكو شيء غريب هنا. هذا تراثي، هذا انتيكي. شوف لي ها. شو ارفع لي من هنا؟ ارفع شوف هذا شنو هذا؟ ها مديلك. مال جدي. شوف ايش قد قديم. هذا ضروري اخذه للمتحف. والله والنعم. ترى عندي العصا مال جدك اخاف ما ادري. يا سمير. عصا. شلونكم شباب؟ زين ان شاء الله. الاجواء شلون اليوم؟ ايش تنصحون الناس؟ بالحار من طافي الكهرباء شو يسوي الواحد؟ جيد. على المغرب راح نشوفك جايك. هذا علام فؤاد، وهذا عم باسم اجى وجت الطياره الدرون. حي عم باسم. وينك؟ صحتك امورك؟ الشحن فل؟ 3 بطاريات فوق. جيد. يعني اليوم نطير الدرون؟ يلا نقعد. استلمت مهمتك؟ استلمت مهمتك؟ استلمت. اي نعم. استلم. لا فقرة تفتح من فوق. لا فقرة تفتح من جوا. عندك
عجل على خطارك عجل. هاجم. الله حيهم الله حيهم. هذا الشباب هذا منين تجيبونه شلون سيد حمد؟ هذا مال مي الحدار من حويجة الضلوعية. سيد شلون اجواءهم والله؟ الاجواء رهيبه حيل؟ حيهم والله حيهم اهل الضلوعيه شرفتونا والله. يعني صدق مكان سياحي رائع جدا. وهاي العوائل يعني اليوم جمعة مو؟ نعم بالضبط اليوم جمعة ما شاء الله كل العوائل كل الزوية طالعة هنا. طبعا ممكن من خارج الزوية بالتأكيد مثل ما احنا جينا من الضلوعية. حياكم الله والله شرفتونا. احنا لنا شرف والله. اجواء حلوة ممتعة جدا. تشرفنا بكم سيد. الله يسلمك. حياك. بصماوي شلونك؟ صحة الأمور. حياك. هلاو. إن شاء الله. عندك شيء تريد تقوله؟ والله احب اشكرك رحم الله والديك. والديك حياك. مبادره منك كلش طيبه، التصوير حياك وثق غالي. المناطق بالزويه. خدام احنا خدام. تشوف المنطقة مالتنا. بارك الله فيك شكرا. مو تتابعنا بالمجموعه متكلم روح علي. حيو شلونك؟ غالي استاذ سالم. حياك الله يسلمك. الاجواء شلونها؟ والله مثل ما تشوف اجواء طيبه واجواء يعني كلش حلوه. حلاوي شلونك؟ شو تحب تقول للمشاهدين؟ والله احب اقول لهم يجون على هذا المكان الحلو واجواء حيل راقيه ان شاء الله. حيو عاش حياهم فيك. الله عليكم. شكرا. هذا كباب مع صدر دجاج. هذا نسويه صاج صدر دجاج مع اليا مال طلي. ان شاء الله صار نص استوى. راح تطلع عليها طماطم. جيب الطماطم. روح اوصيك على غراب الماء. الظهر ومثل ما معودينكم المشاهدين لازم اذوق. بسم الله. عاش ايدك على فؤاد. بالعافيه. وسهمكم العافيه. عاش ايدك. عاشوا عاشوا. شبابيط. إلى هنا وتنتهي حلقتنا لهذا اليوم، وانتظرونا في حلقة أخرى إن شاء الله. تحياتي لكم سالم الحتحوت.